تطلع الفوق باش تسير مزيان. شفت فرصه باش الواحد الا جا العرايش لهنايا يكري يدخل بهم الواد او البحر. هانتوما كتشوفوا مزيونين. ها هما هانتوما ها الاجواء في البحر، ماشي تا البحر هذا جهه الواد. البحر البلايا كيقولوا لها بليوروسا في الجهه الاخرى، وهذه ماشي بحر واد، الصراحه هي واد.